لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. بالمرض الخبيث. الله يسترنا. في مشهد انساني كرة القدم ترون النشوء ولكن تغفلون عن تغفلون عن المشاكل، تغفلون عن الدموع، تحسبون وترصدون ال 94 مليون يورو، لكن بمعاناة يا كريستيانو اللي في القلب يا البرتغالي رونالدو قد لا يكون سعيد. 7 هي الفانيلا رقم 7 هي رونالدو، وبالتالي تاريخ الريال مدريد. معشر السامعين حضرات المدريديين، في زمن النكران وعصر الزهايمر هل يقدر فلورنتينو بدون كريستيانو اللي قلبت عليه الملايين؟ هذه الملايين اللي طالما سعدها لسنوات ونادت باسمه لسنوات. اضاف البرتغالي فيها الرداء الابيض نصاعة وبريء، واضاف ليلقى بها 15 بطولة ولسجلاتها 4 كرات من الذهب. كريستيانو اللي يطلق عليه من سنوات صاروخ ماديرا كبير انشاد فعله احباؤه قبل خصومه ونكره الاقرباء قبل الابعاد. كريستيانو الهداف التاريخي للمرنجي وهداف الشامبيونز اللي براسه شاف الكوبا ديل ري وبساقه شاف الشامبيونز وبقدمه شارين شاف مونديال ابو ظبي. كيف نسيتم هذا؟ كيف تتذكرون لهذا؟ الان صار رونالدو اعوج واعرج ومحوري، الان اصبح الدور عنده في السوق ما يفوق. لا، لم ينتهي يا سادة رونالدو، ما زال العالم سيشاهد اهدافه
الدقيقة السابعة هي رمز ريال مدريد، هي كريستيانو رونالدو. الآن الحديث أنه ممكن التبديل لرونالدو، ضغط كبير على البرتغالي. هنا الحديث عن نيمار، هنا الكينج هاري كين، هنا أيضا القوي والرائع إيكاردي في بوتا. هناك الكلام عن إيدن هازارد، الكلام بايع عن ميركاتو للانتدابات ولكن بدون مس الرموز. وكريستيانو رونالدو أحب المحبين وكره الكارهين، هو طبعا رمز تاريخي في تشكيلة الريال، في أسطورة الريال، ولذلك ما هكذا تهان الأساطير يا مدريد. شوف الفير بلاي، جمهور اللي هو بيصفق، زيدان يهلل.